سلام البنات، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتي cuisine ام ريان. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير وتلاقينا في ساعة الخير. Bon، كيما راكم تشوفوا بدلت le contenu، ان شاء الله le contenu هذا راح يعجبكم. حبيت نوري لكم شوية من les produits اللي شريتهم، كانوا خاصيني باش نبدلوا شوية على واش مداريين مطبخ واكلات et tout. Alors حبينا on change un peu. كيما راكم تشوفوا جبت هنايا les produits اللي شريتهم. نبداو على بركة الله. هنايا نبداو ب les déodorants. هنايا عندي النيفيا، هاد la marque بزاف نحبها، surtout في ال black and white invisible. هذا بزاف بزاف هايل يا البنات، بزاف. نيفيا marque top top وننصحكم بها بالبزاف. هذه نحب فيها كاع bon كاع la gamme اللي يديروها، بزاف هايلة. هذه خيرتها في ال black and white invisible. عندي تانيت هذه، c'est bon. عندنا les Dove تاني، شريت زوج. راح لكم تقولوا pourquoi شرات بزاف et tout، parce que انايا نحب نستهلك بزاف هاد les déodorants، surtout في زمان الصيف. كيما على بالكم الواحد يعني يعرق beaucoup beaucoup beaucoup، يعني حاشاكم، وانايا نبوجي trop، و surtout مع الولاد et tout، يعني ما يخطونيش، نستهلكهم بالبزاف. Bon، في ال Dove شريت هادي Dove original، بزاف نحبها ويعني تبقى هي l'original، هي ال top كامل، وريحتها يعني لا غنى عنها. بهذيك نحس ب la propreté كي نستعملها، بريحه الصابون هذيك، ريحه la crème، بزاف هايلة. هذه وحده. تاني شريت هذه نتاع la noix de coco، هذه تاني ريحتها تاني مليحة هايلة، new خرجت. ريحتها علامة، ريحتها تاني هايلة، واسمها Nourishing Secrets. هايلة هايلة تاني، جربوها بزاف هايلة، ريحتها top. تان دوكا نستعملها ونشوف est-ce que كيما الباقيين ولا لا لا، parce que Dove ماركة top top top. زيدو شريت هذا pour comme un parfum واسمها Oceana Blue، تان ريحتها هايلة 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 هايلة، تحسوا ب la fraîcheur كي تشموها، يعني هايلة هايلة. ننصحكم بها، لما مازال ما سيتوهاش غير روحوا جربوها، بزاف top. على بالي راح تعجبكم. تانيت هنايا في الاخر شريت stick تاع Dove original، خيرت l'original باش نمشي معاه، بزاف هايل. هو يكون كيما الصابون هكايا، تفتح هكايا شوية، دور من التحت، دوري هكا من التحت، تطلع منا، ومن بعدها تمشيه على المنطقة اللي حبيتيها. هايل هايل، ننصحكم به. Bon، نسيت باش ما قلت لكمش les prix، ما قلت لكمش les prix. هنايا le prix تاع هذه 40000، هذه 40000 شريتها. Dove هادوما les deux شريتهم في زوج 42000، 42000. مداريا نشريها 46، 47. هنايا كي مشيت في وين راني كي هبطت لدارنا لقيتها 42000، alors c'est pour ça شريت زوج باش يعني نفكركم. وهذه يا ربي نسيت يا ربي، وقيله 35 ولا 40، والله غير يعني نسيت le prix exact، mais l'essentiel شفاو على هاد la marque Oceana Blue. Voilà. تاني واش نزيدو، هادي par exemple نيفيا، la marque تاع نيفيا بزاف هايلة. هذا c'est un lotion للجسم هايل تاع زيت أم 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 باش يا ربي باش او نعم voilà بالزيت. Voilà هايليك حليب الجسم بالزيت، كاين بزاف فيها الانواع، بصح انايا حبيت هادي d'accord، وشريتها 85000. هادي شريتها 85000. عندنا تاني واش نروحو لهذا، هذا غسول وجه مقشر تاني à la fois، مقشر يومي منشط عميق. المفعول. وثاني هذا هايل من Neutrogena Deep Clean، بزاف top، بزاف top. تلقاو فيه هاد les grains bleus هادوما كي تغسلوا به déjà تحسوا كي تغسلوا وجهكم وتنشفوه تحسوا بواحد la fraîcheur. يستاهل هذا Neutrogena، يدير 40 mille، شريتو 40 mille وصح يستاهل. وتان يشد لكم parce que تديروا غير un petit bout كيما هكا شوية برك، تمشي لكم في كاع وجهكم وترغون مليح. وهايل هايل هايل هايل، يستاهل Neutrogena Deep Clean، ننصحكم به. انا كانت جازت عليا la marque تاع L'Oréal ومازال عندي منها شويه، مازال نستعمل فيه L'Oréal، هايل تانيت. يجي نهار نوريها لكم parce que تان مليحة وشنو تليق للوجه parce que ما دايرين زعما. المهم la prochaine fois نوريه لكم. هذا يا كاع انواع البشره. شوفوا طب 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 ويساعد بزاف البشرة الجافه، parce que كيما انا بشرتي عاديه، وساعدني بالبزاف هذا. c'est bon، نروحوا لهذا. راح نوري لكم واحد la marque تاع fond de teint شريتها بورخسون، شريتها رخيصة من 7 Girl BB crème. voilà، شوفوا هايله، شريتها 40 mille، 8 in 1. voilà، شوفوا كيفاش skin care فيها. شوفوا واش فيها، ما نعرف لا راه تبان لكم. خافي ومصحح العيوب، تفتيح لون البشرة، تغطيه مانيش وراي، تغطية تدوم طويلا، تحكم طبيعي باللمعان، طويل الأمد ومقاوم الماء، واقي شمسي 45، يزيد من شد ومرونة البشرة، وقاعدة مكياج primer. هذا سييت هذا ال fond de teint. bon، قبل ما نوريها لكم دوكا، عجبتني مليحة هاد la marque، راح نكمل نسيها. bon، parce que تقاوم شوية الماء، وحنايا على بالك مع الحالة شويه، مع السخانه والعروقات et tout، ما نحكي لكمش. حبيت نسيه، نخلي لكم النتيجة مور ما نستعملو، راح نزيد نعاود نهضر عليه ان شاء الله. OK، هذا c'est bon. ثاني كان خاصني فازلين، انا دائما نستعمل فازلين طبيعي، دائما يكون عندي، نحبو نحبو نحبو، ما يخطينيش. شريتها ب 10 mille، وهذه كيما قلت لكم هذا normalement عاودت قلت لكم 40 mille، هذه شريتها ب 10 mille، كبيرة وتشد ولاباس عليها. OK، واش نروحو؟ كاين هذا تانيت، هذا شريتو ب 10 mille، هذا مبيض طبيعي البشره. مضاريه نحب نشري هاد العفايس. هذه اول مرة راح نسيه وراح نوري لكم، راح نقول لكم النتيجة مور ما نستعملو. bon، عجبني، انا نحب هاد les poudres puisque تحكي بهم، يعني تحكوا بهم السنان et tout حاشاكم، يعني حاجة مليحة خير من dentifrice. dentifrice plus هذا حاجة واحدة اخرى، parce que انا مضاريه نشري dentifrice وحده. من نهار بدلت وليت نشري هاد les produits تاع العشابين، parce que شريتهم من عند العشاب اللي يبيع الاعشاب وهاد الصوالح، واسمه ديامون، منعش بالنعناع الطبيعي. كنت حابة نشري زوج mais كانت الاخرانيه، معليش. voilà، هاوليك فيها الداخل حتى la carte تاعهم من غير دايه. l'essentiel هذا نجربو ان شاء الله، مور ما نجربو راح نقول لكم النتيجة نتاعو، est-ce que مليح ولا لا. voilà، شريت عندي هذه تاني، هذه la cire coiffante، شريتها وسيتها. voilà، شوفوا شغل تحكم les fourches et tout. كي تحسوا شعركم هكا طلع في السما ديروا له شوية من هذه، بزاف هايلة. هذا يدير 10 mille. c'est pour ça حبيت نوري لكم هاد العفايس، parce que des fois نصيبو حوايج رخاص بصح efficaces. voilà، هذه من اليس، يعني صنع جزائري تانيت، حاجة هايله. حاجة هايله. هذا سييتو deux fois ولا trois fois، يعني هايل. par exemple كي تشوفوا شعركم هذوك les repousses اللي ينوضوا من قدام الشعر، الوجه هذاك اللي يجي في la façade، كي هذاك ديروا شوية من هذا هكايا وتمشوا تمشوا تمشطوا به شعركم للور ولا على جهه، يعني راح يحكم لكم وينحي لكم هذوك اللي يجوا هكا يخلعوا في الشعر، يقابلوا الوجه. حاجة بزاف هايله، جربوه جربوه، لا لصبتوه غير اشروه، راه ب 10,000، ان شاء الله تصيبوه ب le même prix. Bon، شريت هذا الغسيل، شريتو 35,000، mascara longueur، voilà، من Kiss Beauté Beauty، Kiss Beauty Makeup. Voilà، شوفوا الريشة تاعو. هذا تانيت جربتو، مليح لاباس. Voilà، هاوليك الريشة تاعو خشينه، نديرو منه غير بالعقل باش ما يطلصناش. Voilà، من Kiss Beauty، جربوه تاني. هذا جربته وعجبني، طلع مليح الشفار، يطلع مليح شفارتين. انا نحب الشفارتين طالعين هاكا للحواجب. هذا هكايا. شي تاني كانت خاصني foundation، باش يقولوا fard à joues، fard à joues. Voilà، حبيتو في هاد la couleur claire، شوية claire، puisque كان déjà عندي foncé وحبيت نشري هاد ال clair من Ever Beauty، numéro 3 nude. OK، voilà، هاوليك، ها هي ليك، هي تبان normalement. بزاف هايلة هاد la marque. شريتو 40,000، هذا شريتو 40,000. Voilà، هايل. هذه هي la marque numéro 3. هادو هما المشتريات تاع المكياج. تانيت دوكا نروحو نجوزو لواحد الحاجة à part المكياج، نحطو لكم بجيه كيما هكايا، parce que جبت لكم حاجة بزاف هايلة حبيت نوريها لكم، بعيد عن المكياج، بعيد على كذا، بصح تستاهل تستاهل. عجبتني fort fort بالبزاف. Bon، اروح نتوما هنا شوفوا هذا صابون تاع دراري، يغسلوا به حوايج دراري، pour les bébés، دراري صغار et tout، اسمه Luzil. La marque تاعو c'est هايل هايل Luzil. هذا Luzil، شوفوا صغير صغير في الحجم، يدير 28,000، ريحته top علامه. ونهار اللي سيتو في الحوايج تاع دراري عجبني، وزدت سيتو في حوايج الكبار، حوايجنا حنايا حاشاكم تانيت، غسلت به وبزاف top، وفيه واحد الريحة، يخلي واحد الريحة ويخرج الحوايج ما نحكي لكمش. بعدا les taches تاع دراري صغار، زوج بوشونات، هذا بهذا ال bouchon تاعو صغير ولا غير روعه، ويخلي واحد الريحة ما شاء الله. شوفوا مليح، هاوليك، واسمو Luzil détergent، بزاف هايل بزاف هايل، top top top، علامة علامه، والله غير يستاهل. Jamais عجبني صابون وحسيت باللي خرجوا الحوايج surtout تاع دراري صغار كيما هذا ال produit. هاد la marque بزاف هايلة، ننصحكم تجربوه. تاني راه يدير 28,000. Déjà شوفوا راه ناقص شوية parce que جربته قبل من بريزونتيه لكم، بزاف top، هايل هايل هايل. كان هذا هو الفيديو، وهادو هما العفايس اللي حبيت نوريه لكم تاع المكياج. كاين واحد العفايس واحد اخرين نجيبهم لكم خاصين بالمطبخ شوية هكا ونعاود نرجع لكم. Voilà يا البنات، عاودت رجعت لكم باش نوري لكم باقي مشترياتي. كما راكم تشوفوا هنايا شرينا شوية صوالح. Bon، هادو شراتهم ماما، حبيت نوريه لكم. شوفوا هاد la série نتاع الكسارن شاف نتاع منين هادو يا ربي، نتاع باكستان. هادو هايلين. شوفوا ما يلصقوا ويتغسلوا ليه ليه، هايلين هايلين. Surtout انا نحب هاد الاخر. اللي ماشي مطليين، هادو هما من الاحسن، هادو هما اللي يساعدوا، parce que المطليين هادوك اللي يجوا مصبوغين et tout capable يتقشروا، على بالكم يخسروا، يعني بلا ما نقول لكم. alors هادوما بزاف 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 هايلين، ما مش تقل بزاف على فكره، يعني خفاف شويه، يعني marque تاعهم هايله، هايلين هايلين. جربنا يعني من قبل هاد la marque، شارين منها من قبل، بزاف هايله. هادو في ثلاثة طاحوا 280، يعني ما مش غاليين بزاف، وتانيت يشدوا هايلين هايلين. اما bon هذه حاجه. كاين bon شريت هذه 20 mille استقامت لي هاد المغرف. Bon كاين في هادو، شوفوا شريت هادي pour la décoration et tout، هايلة pour les chocolats et tout، هايلة هايله، عجبتني بزاف. دير 20 mille، تعمروها زعما بشوكولا ولا هكا باش تكتبوا حاجة فوق pâtisserie تاعكم، ولا هايلة فوق les tartes، بزاف بزاف عجبتني. شوفوا هذه الصغيرة 20 mille، صبت الكبيرة تاعها 25 mille، بصح عجبتني هذه الصغيرة تي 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 تي، بزاف هايلة بزاف هايله. شريت هادو les moules صغار هادوما تاع les gâteaux، شريت هادوما voilà. شريت هذا تعرفوه غني عن التعبير. هذا وين طلع لي نهار وشريته، معليش. Bon شريت هذا moule تاع la génoise، شريته في ال cœur parce que عندي واحد كبير مدور، mais non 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 non، هذا شوية صغير و cœur عجبني. هذا شحال يدير؟ bon شريتو 40 mille، voilà شريتو 40 mille. ها هو ليك. شريت هذا تاع la tarte ثاني، صبت هذا الموديل اللي يجي شغل هكا مثقب، ثاني شريتو 40 mille. شوفوا كيفاش يجي، شوفوا هايل مثقب كامل هايل. هذه هي، هادو هما les marques اللي هادو مثقبين هما الهايلين باش كيطيبوا مليح، يخلوا السخانه تمشي في كل بلاصة من la tarte تاعكم، بزاف هايل عجبني. شريت تاني هادي سنيوه تاع البيتزا، طيبوا فيها البيتزا. شحال شريتها هادي؟ فيها شريتها 35 mille، هادي prix ماش مكتوب mais راني شافيه، شريتها 35 mille، شريت وحده برك. شوفوا تاني تجي متقبه et tout، باش على بالكم بيتزا لازم طيب ليه ليه، وراح نديرو ان شاء الله، راح نديرو بيتزا واحدة اخرى بها ان شاء الله. OK وشريت لها ال plat، هاوليك ال plat تاعها شريتو 35 mille، voilà هذا هو plat عادي عادي 35 mille شريتو. كانوا هادو هما les produits، هادو هما المشتريات اللي كانوا خاصيني واللي شريتهم. ان شاء الله يكون الفيديو عجبكم ونال اعجابكم ورضاكم. لا عجبكم ما تنساوش ديروا لنا j'aime واشتراك لا كنتم مازال ما اشتركتوش في القناة. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد ونخليكم مع السلامه.